الله وبركاته. النهارده معانا فك وتركيب الريتاي 17. طبعا الريتاي 17 انا بشكر فيها وهفضل اشكر فيها لان هي حاجه محترمه جدا جدا، والماتيريال بتاعها عالي جدا. فانا عملت فك وتركيب الريتاي 17 لان فيها تركايه كده، حابب الناس تعرفها لان مش اي حد هيعرفها. احنا سريعا كده نحب نشرح الريتاي 17 ونفرجكم عليها. انا هقول لكم التريكات بس. طبنجه زي اي طبنجه، ولكن طبعا غنيه عن التعريف وحاجه في حته تانية خالص. تمام، انصح لو وقعت قدامك ان انت تجيبها. الحته دي لسه زيرو، فاحنا اول فك ليها، او ممكن تعصلك شويه وبتاع عشان لسه جديده، ولكن اهم حاجه التريكايه بس تبقى عارفها. بص الزناد هنا مختلف تماما، في زي حساس هو الامان بتاعها. اذا يبقى الطبنجه دي ما فيهاش امان، لكن الامان بتاعها في الزناد. طيب الامان بتاعها هنا ازاي؟ اقول لكم. بصوا كده المنظر بتاعنا. بص لو انا جبت على الزناد من الجنب مش هيضرب، او لمست الطرف بتاعه برضو مش هيضرب. لازم عشان يرجع معايا الحته اللي في النص دي لازم هي اللي تيجي عليها عشان ترجع ورا اهو. لكن على الطرف لا. لكن اهم حاجه ايه؟ اللي هو المنتصف، الحته اللي طالعه دي لازم هي اللي اضغط عليها عشان الزناد يرجع معايا. طيب نكمل مع بعض. طيب الفك والتركيب ازاي؟ احنا عندنا ده الفك والتركيب بتاعها، عندنا هنا من هنا ومن هنا. تمام، فانت حضرتك بتنزل كده. اول حاجه ننزل الخزنه، بعد كده نضغط عليها ننزلها تحت اهي كده. اهي نزلت الاتنين، نزلت على فكره من اليمين ومن الشمال اهو. تمام، وبعدين بسم الله نرجع اهي طلعت معانا اهي. تمام، نتفرج اهي على الاجزاء بتاعتها. شاكوش داخلي. الشاكوش الداخلي طبعا اكتر اعتماديه من الشاكوش العادي، برضو عشان الناس بتحب. بس بيبقى شبه الحي على فكره، ما ده شبه الحي، ما ده تقليد الجلوك. مش لازم يبقى شبه الطبنجات اللي هي الشاكوش والحاجات القديمه. ده لا عادي، ما الموديلات الحديثه كلها بتنزل شاكوش داخلي. وهو بيبقى اكثر اعتماديه، هيعيش معاك بقى، لا هتواجه مشكله ولا مش عارف ايه تلاقيها مره واحده بتفلت والشاكوش عايز يتغير والكلام ده كله. لا، ده بيعيش معاك. تمام، نيجي بقى للتركيب، لان انا اصلا عامله مش عشان فك. التركيب برضو فيه تركايه مهمه جدا، وهي احنا هو ركبنا. تمام، طب التركايه هنا فين؟ التركايه هنا في ان احنا دي هتطلع. لا بص بقى الحته دي هنركب عنها، نركب عادي اهو. بص كده، بص تضرب هنا طلعت لفوق الاجزاء كده، يبقى ايه؟ خلاص اشتغل معاك زي الفل اهو زي الفل. تمام، ده كده فيديو سريع. المفروض ان انا كده مفيش سلاح ان انا ما سبتوش، والمفروض ان حضرتك تكون عارف كل الاسلحه بفكها وتركيبها. في حته هنا لو انتوا واخدين بالكم منها يا ريت تقولوا لي اللي يعرف دي نوعها ايه يقول في الكومنتات، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك عشان يوصلك كل جديد. والفيديو اللي جاي اكتبوا لي في الكومنتات كل واحد عايز ايه عشان ابدا احضر واجهز نفسي الفيديو اللي جاي. سلام.